السلام عليكم الخوت والخواتات، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. هذا فيديو جديد ونهار جديد اخوتي، وجاية لكم وجاية الجديد معايا ان شاء الله يا ربي. بالنسبة اخوتي، هنا انا كاينه في مدينة سلا، كنقلب على الكرا وما شاركتش معكم من الصباح. هذه الدار الاولى اخوتي اللي شفت، اول دار اللي شفت هي هاد الدار هذه. والصراحة الدار هذه غالية غالية بزاف، وما فيها حتى شي شرجم كيطول للزنقه، ولقيتها ب24,000 ريال وغاليه الخوت. حتى كان عندها شي شارجم ولا شي حاجة نقول بعدا راه الا كانت غالية بعدا راه عندها شي حاجة على برا. وبالنسبة لهاد الدار هذه الثانية خوتي، الصراحة واخا غالية زوينة، عندها الشراجم. بالنسبة للبيت والصاله راه عندهم الشرجم على الزنقة والشمس كتضرب في الدار، والكوزينه راه عندها الشرجم على la cour. زوينة الصراحة زوينة. هذه 3 د المليون و 3 د المليون و24,000 الكرا. الصراحة حمقتني، واخا صغيرة حمقتني على قدي وعلى قد وليداتي وعلى قد فلوسي، اللهم لك الحمد. يعني اخوتي ملي شفت الدار، يعني شفت المدرسة هي الاولى باش شفت الدار، قالوا لي حتى الاربعاء ولا الخميس عاد رجع عندنا. وحيت لقيت عندهم الموحد ما ساعدنيش الوقت باش نمشي عندهم. سمعتوا اخوتي هذاك الشيء علاش ما رجعت عندهم. وكان عندي السبيطار نهار 3 ديال اللي داز، قيالة مكرفصه انا واسامة مع الوليدات الصغار. كان عندي ال rendez-vous نهار 3، هو 3 الجاي عندي ال rendez-vous. ونتمنى اخوتي تبارطاجيو ليا الفيديوهات ديالي وتوقفوا معايا. وانا خاص حاجة وحده اللي غنوصيكم عليها الخوت، كاينين بعض الناس كيحكموا عليا كيحكموا عليا من بعيد وكيقولوا انا كنسعى، والعادة وراه كنسعى الله سبحانه وتعالى، وراه كنسعى الله. واش نتوما عندكم داك الراس فيها السعير اللي كيدخل السوشيال ميديا راه كيسعى البشر؟ راه كنسعى والله وعباد الله. انا خاص كنشارك الفيديو ديالي. واش انا الموهبة ديالي باغا نشارك مع الناس داكشي اللي كنديرو في نهاري وداكشي اللي كندوزو في حياتي. عادي عادي يا الخوت، علاش كتحكموا عليا من بعيد؟ الله يجازيكم بخير. والناس اللي كيبغوني تحياتي لكم كبيرة، وكنبغيكم بزاف، ولا لا خطيكم عليا الناس اللي كيخليو لي تعاليق زوينة وكيبارطاجيو ليا الفيديوهات ديالي. الله يجازيكم بخير والله يحفظكم والله ينصركم دنيا واخره يا الخوت العزاز يا الغاليين على قلبي. انا بغيت ربي يسهل عليكم ويوفقكم في هاد العواشر، واللي عنده شي حاجة الله يسهل عليه فيها يا ربي، واللي مرض الله يشافه، واللي حامله باغا تولد الله يفك حيله على خير، واللي ما عندهاش الوليدات الله يعطيها الذرية الصالحة. والخوت بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات وما كيعرفوش كيفاش يديروا معاهم، خليو لي تعاليق ونبقى نشارك معكم فيديوهات كيفاش ديروا مع وليداتكم الصغار، شنو ديروا ليهم في الفطور، شنو ديروا ليهم في الغداء، شنو ديروا لهم مع العصار، شنو ديروا لهم في العشاء. انا خوتي الاشارة، نتوما امروا وانا ننفذ. وتحياتي للناس اللي كيبغوني وكيبغوا ليا الخير وكيتفرجوا الفيديوهات ديالي بكل احترام، وانا الحمد لله فيديوهاتي كلهم محترمين، لا في اليوتيوب ولا في التيك توك. ونتمنى تاني ندير الفيسبوك عندي حتى انا نولي نربح منه، نولي ان شاء الله يا ربي نحط على الحاجة الزوينة واللي تبغوها نتوما. الله يجازيكم بخير، ونتمنى لكم فرجه ممتعة. والناس اللي كيهضروا معنا مباشرة وكيحكموا علينا وكيجبدوا لنا الصداع ما كيخليو ما يديروا لينا، الله يهديهم. انا نتمنى من ربي هو اللي يهديهم، ما عندي عي فيهم فهاد العواشر ما والو. الله يهدي ما خلق. قال لك والاعمال بالنية، حنا ما نديرو حتى شي حاجة، وربي اللي كيخلص وربي اللي كيدير اي حاجة. راه كاينه غير الموت، والله ما كاينه في هاد الدنيا شي حاجة. سعدات اللي دار الخير ومات وخلى الخير من موراه وخلى كلمة طيبة من موراه. اما الانسان اللي كيدير الشر ما كيبقى يذكرو حتى شي واحد، لا ذكرو شي حد كيذكرو غير بالشر، كيقول حسبي الله ونعم الوكيل، هذاك ما كاش مزيان، هذاك ما كاش. حنا اللهم لك الحمد، واخا ما عندناش الزهر مع البشر عندنا مع الله سبحانه وتعالى. الحمد لله اللي عندهم الزهر مع الله يحمد الله ويشكره. هنا اخوتي انا كاينه في الرباط، انا دخلت لمدينة الرباط جاية في طاكسي، هذاك الشيء علاش كنصور اخوتي عام الجهة ديالي، حيت كاين الناس، احتراماتي للناس باش ما يجيبش حتى شي واحد. قطع الطاكسي من سلا حتى المدينة للرباط، ومن الرباط عاود شديت الطاكسي الصخيرات 20 درهم. صافي اخوتي، وصلت قلت الحمد لله، براسها تجي في الفلوس ما تجيليش في الصحة ديالي. وصلت على خير وبخير لدويرتي، لقيت وليداتي ناعسين، توديت وصليت، الله يقبل يا ربي يقبل الجميع. ايوا وناضوا ديك الساعة بداو كيشكيو ليا ماما ويغ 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 ويغ، بحال قلت كيشكيو ليا راه سمحتي فينا، علاش مشيتي وخليتينا. ايوا تحياتي جماعة، عافاكم الخوت اللي ما مشتركش يشترك، واللي خوتي عافاكم ما فيها بس حطوا يداكم على ذاك ال like ولا قليب ولا اللي جات من عندكم، وخلوا لي شي commentaire زوين في حقي، الله يجازيكم بخير، وتحياتي للجميع.